هاي ماميز، شحالكم؟ ياك لاباس ياك الخير؟ هذا جو البرد تركيا مرضوا علينا. اكثر شيء يتعرضوا له الكحه. يمشي واحد المدرسه ما رجعش يرجع كحي كحي كحي. انا بعد نتخطى مرحله عني عتندوريه برا الى مرحله بغيت نرقد. الحمد لله ظل في بغيت نرقد يا اخي. وبالتالي نعطيكم علاج رائع للكبار والصغار للكحه. اللي تجيبي عود من لفت وتقراتيه مزيان وديريه في بطيطه والله في جار، وليه تقبضي 2 معالق ديال السكر، ملعقتين من السكر والله ملعقتين كبار من العسل، وتخلطيه معنا. ننصح كاع لا بالسكر سنيده، ما نبغي العسل في هاي الوصفه يخسرها. وتغطيه وتخليه ليه ينقع، ليه تكبي عنك اللفت وتقبضي الماء بس، تعطيه منه ملعقه. سيروا احسن من ذا اللي في الصيدليات. وراكم اللي لاحظتوا جميع سروات الصيدليه فيهم منقوع اللفت. والله اي شيء رمزت لي نكتب لكم تفاصيل عن اللفت كيفاش متواجد في ادويه الرئتين والكحه. صحه وعافيه.